يا شعب يا شعب، ردة فعلكم ترفع الراس، شجاعة وعزة نفوس وشراسة، أصفى من البلور وقطع من الماس، ودون الوطن خط سريع التماسه، عدوكم تغديبه أخماس وأسداس، يحسب لكم حسبه ولو زاد باسه، لكن هذا الوضع يا شعب حساس، يبغي تروي وانتباه وفراسة. انتو بدر زايد، انتو بدر زايد ويا طيب الأغراس، ترى بلدكم ما رضيتوا مساسة، تمشون في نهجه للدار نوماس، ومنهاج زايد بالعقل والكياسة، وما دام وضع اليوم فاتل وحياس، خلوا السياسة حكر لأهل السياسة، كل شيء له عند العواريف مقياس، ليش لكم يا شعب ضيم وحماسة، وما دام وضع اليوم فاتل وحياس، خلوا السياسة حكر لأهل السياسة، كل شيء له عند العواريف مقياس، ليش لكم يا شعب ضيم وحماسة، الرأي والتدبير دايم لهم ناس، والخارجية من شؤون الرئاسة، لا يلعب ابنا كل مغرض وبلاس، ويصرح باسم الوطن وابن حاسة يصرح بتصريح كاذب بلا أساس، بسماء ناس ولا يفيد انعكاسه، ونصبح ضحية جهل ترويج الأنجاس، ونضيع حقوق الوطن في دماسه، ونعودت للفعل من دون هوجاس، من حب داره لو يرى الموت داسه، وحنا قيادتنا سلالة بن إياس، ما عود العاني جداهم بياسه، سبعة قرون وفعلهم دوم نبراس، حكمة وجود وللمفاهيم ساسة، يوم الزمن قاسي على قب الأفراس، ضديدهم يشرب من الذل كاسة، تاريخهم فخرا على صفح الأطراس، وانجازهم ما في ذكره التباسة، وفي ظل بو سلطان معدوم لجناس، حنا بخير وفي هناه ووناسه، وإذا دعا داعي الوطن نحن حراس، شعب الوفا من دون داره حراسه، لكن دام الوضع شايك وحساس، واجب نخليها لأهل السياسة، واجب نخليها لأهل السياسة.